السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنفتح كرتونة مكنة خياطة برازر جي في 1400 14 غرزة. كنا عملناها قبل كده، استعرضنا المكونات بتاعتها قبل كده، ودلوقتي نفتح الكرتونة. بسم الله. دي الكتالوجات اهي، كتالوج هي من تريدكو الصياد. الفاتورة بتاعتها هي الضمان، وده DVD عليه المشروعين اللي قلنا عليهم، وهم الشنطتين، حاجة بسيطة يعني. دي دواسة الموتور، وديت الاكسسوارات اللي جاية مع المكنة. تلات إبر، الدواسة بتاعت العروة، المواسير بتاعت المكوك، والمفتاح، ودواسة السوست. المكنة زي ما قلنا 14 غرزة، نجربها مع بعض دلوقتي. المكنة خفيفة، بس ايه تعتبر ايه ضعيفة للشغل التقيل، انما الحاجات الخفيفة تبقى حاجة ممتازة يعني. ده طبعا اللي هي الفرماتورة، دي البكرة بتاعت اختيار الغرز، ودواسة الرجل اهي. ده مكان ملو المكوك، واللضمة بتاعتها نبقى نعملها مع بعض كده. ده دور جوي يعني. دي عشان نصغر المكان ده وندخل حاجة نخيطها يعني. طبعا احنا قلنا ان دي خامات ياباني وصناعة فيتنامي، بس تقريبا كده كل حاجة. ودي اليد اللي احنا قلنا عليها، هنا فيها قلنا صناعة فيتنامي، ميد ان فيتنام. هي المكنة مش خفيفة قوي، بس تعتبر كويسة يعني. بس كده.